نكره كي قلت زعما الحمد لله صلاتي في الوقت، صلي وقاتي توفيق. زعما ماشي اني نقول غير قدام الكاميرا، زعما كاين شي ناس ما يعرفوش كاين شي يدور عندي، الناس غير تهضر برك، يحكموا غير في الغيبي. كاتبه صلاتي الحمد لله. شات مني تهضرت على جامع. ايه الجامع بزاف اللي سقساوني، قال لي خيره قالت نبني جامع، وين راه وصل ذاك الجامع؟ بصح كي قلت لهم جامع، انا قلت لكم غادي نبني جامع، انا قلت لكم اليوم في هذه حياتي نبني جامع، غدوه الصباح نحط الاخر نبني. انا تمنيت نبني جامع، بالك غدوه بالك بنيته وما قلت لكمش. ماشي شرط نوري للناس باللي درت ديك الحياة. كاين بزاف ناس يدير حاجة ولا صدقه ولا ما يهضرش. parce que بزاف الناس قالنا est-ce que خيره بنات الجامع ذاك. كاين شي ناس يشوفوا غير المظاهر. اذا كي ندير جامع نكتب تاع الشابة خيره.